السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل آثاث ثقة. محبي صفحة ومحل آثاث ثقة، اليوم جبنا لكم صالون جديد. خوتنا جبنا لكم صالون جديد تحت اسم ليون. le salon ليون راهو متوفر في محل آثاث ثقة كما راكم تشوفوا فيه. حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. la finition تاعو ما نحكي لكمش، راهو bien fini، حاجة ما شاء الله. وانتم على بالكم باللي في محل اثاث ثقة تلقاو la finition، رانا نبازيو على la solidité و la finition. من ناحية la solidité، من ناحية الصحة خوتنا، le salon هذا راهو بزاف صحيح، راهو بزاف صحيح. وشوفوا les accoudoirs تاعو راهم كامل en bois hêtre، les accoudoirs en bois hêtre، و les pieds من تحت كذلك راهم en bois hêtre. القماش تاعنا راهو مخدوم بال anti-tache، يعني اي tache غير ب lingette وتتنحى، اي tache غير ب lingette وتتنحى. عندكم ال matelas بال D30، حاجة ما شاء الله خوتنا، يعني قاعدة confortable، يعني le salon تاعكم راهو بزاف confortable، حاجة الله يبارك. وعندكم la carcasse من الداخل تاع le salon راهي en bois rouge، يعني حاجة بزاف solide وحاجه ما شاء الله. نعاودو خاوتنا، القماش تاعو راهو بال anti-tache، ال matelas بال D30، les pieds و les accoudoirs راهم en bois hêtre، و la carcasse من الداخل راهي كامل en bois rouge، راهي كامل en bois rouge. شوفوا ال banquette تاع une place خاوتنا، حاجة الله يبارك مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. نقربوا ونشوفوا le salon عن قرب خاوتنا. شوفوا الفصاله تاع le salon، يعني ما تلقاوش هذوك les défauts تاع الخياطة، راهو مفصل بطريقة ما شاء الله، بطريقة جميلة وجميلة جدا. وهذا الباقيطه خاوتنا، هذا الباقيطه راهي كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك خاوتنا. و le salon تاعنا راهم fini، يعني la finition تاعو راهي avant arrière خاوتنا، même l'arrière تاعو bien fini، حاجة ما شاء الله. السعر تاع هذا le salon 16 مليون و800 بالنقل عبر 58 ولاية، 16 مليون 800 و livraison gratuitement خاوتنا، نوصلوه لك وين ما تكون ب 16 مليون و800. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.